السلام عليكم، كي دايرين الاخوات؟ لاباس عليكم؟ الاخوان، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لهذا المحل خاص بالثوب، الثوب ديال المحل خاص بالجملة ديال الثواب، فيه اشكال وانواع. كاين هذا الكاشمير هذا ديال البرد، مع دابا شهر 10 كيكونوا الجلالب ديال البرد والثواب ديال البيجامات وهذا الكارو. انا جيت نتقدى الثواب وجيت نبدل شي تواب جاوني ناقصين 2.5، ولكن المراة ديال الكليانه ديالي العبار وافي وما جاتنيش 2.5، لهذا جيت ناخذ 3 متر. هذا هو الانواع والاشكال ديال الثوب ديال كوريا. هو كاين الفرق، كاين هذا الشكل هذا ب1100 بالجملة، كاين فيه اللوينات، الاشكال والالوان كيف كتشوفوا معايا. وكاينه هاد الجوهرة بالالوان، والله ولات هاد كما كنوري لكم. انا خديت هاد الثوب كما كنقول لك اختي رشيده، انا خديت لك هاد الثوب هذا قوقي، كنا كنقول لك قوقي ولا خرشفي. هذا هو الثوب، هذا هو الشكل، منفس، ما كيتحبب، ما كيتكمش، ما كتوقع ليه حتى شي حاجة. هو مستورد من كوريا. هذا هو اللون القوقي خرشفي زعما، وكيعكس الالوان. شتي ها هو هذا. كاين فيه الشكيلات واللوينات كيف كتشوفي معايا. هذا هو الزرق اللي خديت الاخت فاطمة، خديت لها 2.5 ودابا رجعت قالت لي الخياطة 2.5 ما قادش، اذا ديت لها 3 متر من كل كوبو. من بعد وغادي نتلاقاو ونهضروا. انا عطيتك فكرة على الثواب والاشكال ديال الكوبوات. هادو الالوان والاشكال ديالهم كيف كتشوفوا معايا. هذه الكريب، هذا الخضر، خضر الملكي، هو كيعكس الالوان. اسمح لي كيف كتشوفي اختي، انا عطيتك فكرة على الثواب ديال الكريب واشكال والوان. وهانتي اختي الا بغيتي سكريني ليا وديري علامة على كل ثوب الا عجبك، وحتى الاخوات الاخرين الا عجبوهم مرحبا. انا عطيتهم فكرة على الثوب ديال الكريب. هذا ولدي لولا ياك اختي رشيده، هذا هو لولا، ولولا فيه ال blanc cassé. شحال المتر هذا؟ 600 المتر. ها انت اختي، ها هو الباج اللي بغيتي، هو هذا. قولي لي في ال audio باش ما كان اختي. ها هو هذا هو ال blanc cassé فيهم، شتيهم كاع الالوان. هذا هو ال rouleau فيه الباج، ها هو فاتح، وهذا الغامق ديالو. ها هو الثوب الشكل ديالو، غير هو الالوان كما قلتي. ها هو زوين، هذا هو لولا نجر الثوب. هذا 600 ريال. هانتي اختي شتي، هذا هو لولا. هذه الشبكة، هذا هو الثوب ديال البوسلين، هذا هو اللي كيمشي في الجلالب. شحال ولدي هذا البوسلين؟ 600 المتر. ها هو اختي، هذا ال blanc cassé، وفيه الالوان والاشكال. هذا الزرق ديالو، هذا الزرق الغامق، هذا الكحل، هذا في الشبكة، الشبكة رقيقه، هذا في القرونه، هاللون كيدير 600 ريال المتر. فيه الاشكال والالوان، فيه الموديلات. هما هاد الشكل، هادو كلهم بوسلين، كتشوفوا نازل ورطب. هذا اختي راه تيجيك، غنبدل لك هذاك الشكل، واقيلا هذا غيجيك زوين. وقلتي لي الكحل غيجي معاه ال blanc cassé، والزرق يبقى معاه الزرق. واخا وليد. الزرق هذا بان ليا غامق. هذا ال bleu marine. وبارك عليكم. هاد التواب ديال الحفلات كيجيو كساوي روميين. هذه جوهرة بالصقلي كيف كتشوفوا معايا. وهاد الثوب la soie كيف كان زمان، دابا كيجي خفيف في اللبسه، كيجي القفيطنات التكاشط، كيجي الشكل ديالهم زوين. هذا المليفه في الاشكال والانواع ديال البرد، فيها الباج. وهذه جوهره كاينه بالحجر بالالواح والاشكال ديالها. هذه جوهره، هذه تليجه، عفوا هذه تليجه. اختي راه قلتي لي على التليجه، هي هذه فيها الاشكال والانواع ديالها، فيها البيج، فيها الشكل مصفر البرونه، فيها ال blanc cassé، فيها الزواقات مختلفين. وهاد الجوهرة اللي ولات دابا، وهادو الكوبوات ديال المليفه كيف كتشوفي معايا. هذا محل كبير، نعطيكي فكرة. هذا الكريب اللي في الصقلي يلا خارج دابا، ها هو. وهذه المليفه بحال هذاك راه قريب ليه، هذاك اللي وريتك. هذا شوية مزعزع، هذا هذا كله داخل فيه الخدمة. وكاين هاد الثوب ديال الموزونه بالميبرا، ما عرفتوش انا صراحة لاش كيصلح ميبرا بالموزونه. هاد الثوب ديال البرد، هاد الشكل ديال الموزونه كيف كتشوفوا معايا، فيه الكرونه، فيه ال gris، فيه هاد اللوين ال saumon، فيه هاد الشكل هذا. انا ما عرفتش هذا واش تيجي يا ولدي هذا تكاشط. شحال هذا المترو؟ هذا 60 درهم. 60 درهم. هذه كرونه، هذا كيجي تكاشط، قال لي مول الحانوت، ولكن هي راه شبكة كيف كتشوفي معايا الظهر ديالها، ولكن الوجه ديالها فيها موزونة. ها هي، الا بغيتيها اختي قوليها ليا. هي كتكون خفيفة صراحة، ولكن فيها هاد الموزونه هكا مهدبه. وهذه فيها الكرونه، فيها الزرق الموف، هو كيبان زرق. هادشي اللي كاين اختي. غنتوكل على الله وغناخذ هاد ال blanc cassé كما قلتي لي اختي. ان شاء الله يكون خير، الله يجيبنا في الصواب. هذا هو الثوب وقيلا عجبني اختي رشيده. هذا الا بغيتي تكشيطي، هذا عجبني، هذا خفيف الا بغيتيها في الكرونه. شتي الشكل ديالو هو راه خفيف. هانتي ها الشكل ديالو كيف كيجي. فرصة هذه باش درت فيديو. هذه المليفة هذا صافي ناخذ هذا. وليد قال الديمقراطية. لا هذا داخل في المول. شكون اللي هبط فيه الالوان، فيه القهوي والباج وال marron، وكاين هاد الكريب فيه الصقلي، كاين هذاك ال simple وكاين هذا فيه الصقلي كيف شفتي معايا. وهذا هاد ال blanc cassé ديال الكريب الصقلي. انا خديت هذاك ال simple ولكن هذه فيها الصقلي للمناسبات والحضور. انا عطيتك فكرة اختي ودرت لك فيديو. ها انا باش تشوفي اختي هاد الكريب مستورده من كوريا. شتي ها هو. وهذا في البيض، هذا رخيص شوية، هذا داير 40 درهم. هذا ناقص شوية الثمن. هالالوان ديالو هذا ناقص، هو رقيق شوية ملس كيزلق، ولكن الاخر ديال 1100 احسن منه. شتي اختي، كنتمنى هاد الثواب يعجبوكم وكتبوا لي في التعاليق، والله يعاون والسلام عليكم.